سامحني خويا غالي، نحن انتخبنا النهضه. علاش انتخبناها؟ قلنا نهضة حزب قديم، نهضة يخاف ربي، هكا هو اللي يخاف ربي. ناس كانت مضطهدين، كان في الحبوسات وكان خويا فهمتي تحت اسفل السافلين، قلنا هنا قلبهم على الزوال، اصبح لهنا قاعدين يعملوا؟ يتعاركوا على الكراسي. هكا صحيح ولا غلط؟ يتحاركوا على كده. الزوالي وينه اللي قالوا باش نعطيوه ونعملوا له ونعاونوه؟ فين؟ الزوالي تحت الصباط، الزوالي تو يتكلم كلمة يمشي للحبس، الزوالي يتكلم كلمة يهزوه العصا والضرب وفمه ساكت. يخدم المصلحة، ما هو مركز حبس، يجي حاكم عنده 5 سنين و6 سنين في الحبس ويخرج يولي حاكم. كان هؤلاء فيهم الزين السايب وجونا النهله ولا حاكم، قلتوا له خلاص الساعة زوامله، قلت له خلاص. ولا يتعاركوا في مجلس النواب، يتعاركوا ويتخانقوا على الكرسي شكون يقدم هو الاول.